أنا شخصيًا ما جرّبتوش، بس أصحابي جرّبوه، ومنهم اللي عجبه ومنهم اللي كان عادي، وده طبيعي وأنا هاعرّفِك ليه. بصفة عامة بقى أيًا كان المنتج غالي، رخيص، إيه هو نوع الكريم، هيشتغل معاكِ في الحالات اللي أنا هاقول لِك عليها دي. أولًا أثر حبوب هيفرق معاها كريم التفتيح، الشمس اغمقيتِ هيفرق معاها كريم التفتيح، كان عندِك التهاب أو المكان منطقة مثلًا ضيّقة زي المناطق الحساسة حصل فيها احتكاك، هيفرق معاكِ كريم التفتيح. عملتِ ليزر في منطقة واتحرقتِ، هيفرق معاكِ كريم التفتيح. أُمّال ليه ناس دايمًا بيبقى رأيها العكس، وإن هي ما حسِّتش بالنتيجة الواو أو ما حسِّتش بنتيجة أصلًا؟ رقم 1 لو الناس دي أصلًا بطبيعتها هي أصلًا بشرتهم غامقة ومتوقعين إنهم لمّا يستخدموا كريم تفتيح إنهم هيفتحوا. رقم 2 إن سبب الغمقان ده هرموني، يعني مش هيقدروا إن هم يتحكموا فيه، مش بس إنه سطحي من برّه الجلد، عندِك مقاومة أنسولين أو ما اتعالجتيش. عايزة أقول لِك يعني لو عندِك مقاومة أنسولين الكلام ده كله هيبقى تحصيل حاصل، حتى بالتقشير هتفضلي مستمرة عليه وبرضه هيفضل يرجع لِك نفس الغمقان في نفس الأماكن اللي دايمًا عندِك فيها غمقان، ومش هيكون التأثير اللي أنتِ متخيلاه، سواء بقى في الرقبة، في الunder arm، في البيكيني، أيًا كانت المنطقة، ومش هتحسي بنتيجة إلا لمّا تعالجي ساعتها مقاومة الأنسولين الأول. رقم 3 في أماكن طبيعتها كده بتبقى أغمق من الجسم، وإحنا بنبقى متوقعين إن كريم التفتيح هيوحّدها بنفس لون جسمنا زي منطقة البيكيني، ودي طبيعتها، فعمر ما في حاجة هتأثّر فيها أو تخلّيها أفتح من الطبيعي. لو هي غمقِت نتيجة حرق ليزر أو نتيجة التهاب أو احتكاك، هتفتح بالقدر اللي أنا قُلت لِك عليه، اللي يعدّل الالتهاب، اللي يعدّل مكان الحرق، ولكن مش إن أنتِ جسمِك هيرجع كلّه سِوي واحد أو لون واحد، لإن أحيانًا يعني الآمال الزيادة والأوفر هي اللي بتخلّينا نُحبط من نتيجة المنتجات. وآخر حاجة برضه مش الكريمات هتجيب معاها نتيجة للدرجة وهو زي الغمقان اللي هو بتاع كلف الحمل أو أي غمقان بيحصل في مناطق نتيجة الحمل وكده، ده كده سببه هرموني، وأول بس ما بينتهي قصة الحمل والدنيا دي هو هيرجع لوحده يفتحه وما فيش كريم بعينه هو اللي هيأثّر فيه. بالنسبة بقى للمنتجات نفسها، عايزة أقول لِك إن هم كمكونات حلوين جدًا في التفتيح، وحتى على السعر ده، كنتيجة هتلاقيها تفرق من شخص لشخص وده طبيعي، عمر ما حد هييجي يقول على منتج إنه أحلى حاجة للأسباب اللي أنا قايلة لِك عليها، لإن أوقات كتيرة ناس كتير ما بتبقاش عارفة أصلًا سبب الغمقان ده إيه.